صبحك الله بالخير وشاب. النور والسرور والعافية. ما شاء الله عليك نشيط. توقعتك بتلعوزني في النشة. شخص هبريح. عملي. خلاص انتوا الحين رتبوا جدولكم. سوي لكم ابديت. سوي لكم ابديت في حياتكم. الحين قبل والله كان قبل. هذا كيلو 200 في ربع ساعة. الحين يقول لي اربع عليه مباراه وقلت الحين ان شاء الله متوجهين للمطار. مصبحين الجمعية في طريق المطار. فاتحة ظنك ولا مسكرة؟ ان شاء الله فاتحة عاد عقب بعثرتنا هاي كلها. شنطة. شنطة؟ شنطة ولا الحلاوة؟ لا شنطة. خل عنك يبقى حلاوة. يلا ان شاء الله تحصل الحلاوة اللي تبغاها عاد. تحيدون الخردة اللي يمين عنها حمد حطنا ابونا شنطته. يوم راح الجمعية حط الخردة في الماكينة وعطته كوبون وراح بيصرفه قالوا لا الكوبون ما تقدر تستخدمه الا عقب الساعة 9. سبحان الله الخردة كلها اللي كانت عند حمد طلعت من نصيبه وراح السيارة. يستاهل. شوف نصيبه كيف. نصيبه متريانا ما تحرطم علينا. اي شوف ايش قايل. هاي حد يحط شيء. شوفوا حمد شو تعليقك على هذه الموضة؟ ابوي خلص كل شيء يسوون ما يسوون شيء جديد بس عارف وين تحط فيها ها بعد من تحت. ايه بس سيد ما عندك ثم ها علقها منين الجراد طريقة عمل حامض منين لين يروح. اسميك يا حمد شطيت بنا وخطفنا الجمعية واخر شيء الحلاوة موجودة هني اللي تباها. ها شنطة هني حرامية يعني 20 هني بيبيعونها 200. اقول لكم حمد اثر علي هاي السفرة. ليش؟ ها بنخلي سنة 2020 سنة الراحة والريلاكس. هي راحة. ها ما قصود لين عيني. لا انت تقول ارتاح لا تسير لا تيخ لا تقطع عمرك الدنيا بساعة. ترباع امور طيبة ثم تعيش. نعم. اني انا اصلا عندي اجازة من تاريخ 9 لين تاريخ 22. 9 شو؟ 9/1. 22 ايه برتاح من الحياة. اجازة عن الحياة. لا مو اجازة عن الحياة اشتغل ويصير ورد لكن اذا الشيء غصبا عنك وتسويه يعني في جهد لا تسويه. اللي يبي يسلسوا على سجية سوى. يعني الحين انا يوم اوائل الدكان الجمعية كم جمعية مرت علي بس ما ضغطت عمري. شفت كان من وقتها مريت. حمد مرتاح قال الحين بيطبقون قانون جديد في الامارات. قال انا وايد اضرب خط دبي. اطلع وز. يقولون سجلنا باسمه. ما يقدر يخوض الحين لو ما خاض وانت وراه ومريت على الرادار وهو قدامك وانت وراه ممكن انت يخالفك على سرعة كافية مسافة الآمنة لكن هو يتخالف على عرقلة حركة المرور. والله عليك ما يعطي الطريق. عدم افتح الطريق للقادم من الخلف. وهذه مستعني وراك. تبى تمشي سرعة قانونية خليك على اليمين. أنا ما ملكت الشارع أقول والله مسكوني غاضي الشارع عم السعر 140 ما بخوز. يا ولد أخوز عندي واحد بيموت ما بخوز شارع 140. رب السرع لو هم يبون يسوون هالطريقة تبتوا السير كله 140 بس إنه يبون إنه في حد عنده حالات في حد عنده مستعير في حد ما تعرف أنت وضع. ظنك يعني بيأثر على الشارع؟ العقلية لو هاي بس اللي واحد يملك الشارع يقول أنا 140 ليش أخوز عنه هو مشكلة جي بي إس بعد ما يمشي 140 يمشي 130. مالك الشارع هل يقهرك يقبض اول الحين السؤال اللي يطرح نفسه شارع سريع اول منو اللي يتخالف زين الحين منو اللي يتخالف اللي ورا ولا اللي قدام؟ اثنيناتهم يتخالفون بس مخالفه انك ما تسوي. لا لازم نتاكد ما نأول. هاي مخالفه مال عدم ترك مسافه امنه عليها مخالفه. ايوه اذا انا بيك من ورا ما بوصلك فيك خلي 5 متر اول ما اشوف تاير. ايه بس الخبر اللي وراك تميت وراك مرينا على دارة كنا هذا اللي ما بيصح الطريق هو يتخالف. زين الحين تعرف المشكله؟ إيه؟ المشكله في ناس تفلسفوا وخلوا بينه وبين اللي قدامه 20 50 متر. زين وانت جالس تترياه هذاك يروح هذاك يقول بعده ما وصل صوبي. زين ما عليه هذا لازم انت قريب عليك يروح. زين نحن بنتريا التجربه وبنشوف كيف. ايش عن تجربه الحين انت اول ما تشوف سياره يتنك على خط سريع لازم تعطي المجال. زين بس عشان الناس يعرفون عن نحن شنو نتكلم عن خط سريع لا في الرادارات الحين بتضبط الناس اللي يدقرون اللي يعرفون. لا اللي يدقرون. حافظ شوف كتم غاويه شوف ها شوف
السكشن فيها سهاتش ولا لا؟ حمد شو طالب انت الا بيض؟ ترى هو اللي السكشن وياهم مسوي بيض عيون وتحت طماط فوق طماط تحت طماط. ليش؟ عقابة ليش؟ انت طالع من طيارة مرة سعادة. انا مخزن رقاد وايد لكن في حال انه ما رقدت خيارات. طبعا ما بقدر اتكلم، صفحني اليوم واركز في القراءة ان شاء الله. توني اشوف صورة شدتني اللي هي طريق الشارجة دبي سنة 1966 اللي تبادل إلى ذهني أن الحمد لله يعني بلادنا طورت في فترة وجيزة، لكن بعض الناس بعدهم عقلياتهم ومخهم كتش، شوارع صارت قار وهم عقلياتهم كتش. بحط لكم الصورة على العموم، وأدعو أن نحن ما نسعد فقط بالتطور في البنيان والتكنولوجيا والازدهار والاقتصاد، فكرنا تطورنا الاجتماعي بعد كتش. تقول؟ عشان امريكا ما قريت 4 كتب. ما اقراهن، اقتنيتن بدل ما اعقب في الشنطه خليهن عشان اتصفحهن، عشان يوم اوصل البلاد افكر شو اللي منهن ممكن اقراه. زين اهم شيء حاجز بعيد عني. انا حاجز ما شفته. تعرف ان النظريه تقول هاي النظريه حمد ما يحب يقعد شي في الطياره نفسي، يحب يقعد شي. النظريه تقول ان الافضل انك تقعد شي. امن ابوي دام وصلت مرحله فيها رزق امن مو امن ما كل واحد، لكن لا مش امن بس اريح. لا اريح شي. لا الحين زي سؤال، الحين يوم الطياره ما تطير شي، انا الحين جالس شي فمعناته انا راقد عدل، انت ترقد شي. لا الطيارات سيده مو شي. ايه بس تشتل بعدين تمشي شوي. لا سيده بسم الله. ها نشيت. هذا هياط، هذا في السيارة، في الطراد، في الطيارة ما يفرق قاعد شي ولا قاعد شي. والله توين يكون شي. لا ما عليك. ما خلاص من تحس انا ما احس. شو زي يمكن ما تحس. لا قاعد على الدريشة ممكن تحس، لكن يوم جالس في النص ما يفرق. وحاشر اني تدرون ان لين الساعة 2 3 في الليل هو يدخل اونلاين يسوي ريفرش عشان على الويندو ومجابل شيء زين. ياكل حلمه قالت ولدي واحد هناك ورا انت مسافر بروح بثلاث اخوي تقدر بتجيبون اخوي عندي او تودون عند اخوي. قالت انا بصير عند غير راح استلي هذا ما قلني. ما قلت لهم لا بس قلت لهم بساعدكم ساعدوني. بعدين كلها احس انها افكارك، فابى اتغذى من افكارك يعني. افكاري انا؟ ايه ما تدري اقول ساعه. هذا بخبركم حركة سرية في هذه. شو حركة سرية؟ أول مرة أعرفها في حياتي. صدق؟ هي والله أول مرة أدري. تحرى بس شنطة. تحرى بس شنطة هي. يلا بيراوينا حمد شو تستوي. أنا تحرها شنطة كذي. حمد قال لا لها استخدام مختلف. البيت لها استخدام مختلف. يعني تشيلها البيت شو تسوي؟ شو هم من الفائدة تحط قبل شافها من الفائدة. أيوة. حطها طالع في الصالة حط فيها خردة. أيوة أنت عاد تخصص خردة. أيوة أول مرة أعرف تصدق؟ والله يطلع منك حمد. عجبت. وإذا تحطها شي؟ حطها شي ديكور. زي خلاص هاي حقك عشان تجمع خردة. عندي زين. أبغى الخردة اللي داخل عندي. راح علي راح عند راعي التاكسي. الحمد لله على السلامة. أبطيت علي. بشركم وصلنا وفي استقبالنا خليفة. هاب الله يسلمك. هاب بريح. بونا في الجيم يسوي رياضة. وقف الرياضة ويانا. لا ظني خليفة يقول خاطر ان شاء الله عمي ما يقول لي غن. ها؟ من زمان ما سمعنا شيء منك. ها؟ حتى شارد على الكاميرا عشان ما اقول له غن. حيا الله خليفة. زين ما في شيء على السريع؟ لا ما في. ليش؟ شو اخر؟ ها؟ شو شيء حق واحد تواصل من السفر. يا جاي من السفر هاكو غنالك. يلا شو؟ ما اعرفه انا كسل. هذا اخي الفلاش والله يربك يا اخي. خلنا نفكر بعدين نصور. تبغى صوت ولا صورة؟ اي صح تبغى بس صوت.
الصراحة أنا أشوف صوتك متغير، فأنت مريض، فأنا ما بنوهك وأنت مريض، بعدين يقولون شو هالنشاز نكسر سوقك عليك نور. خلاص حمد يا الحمد هي جاي من السفر. الحمد لله على السلامة يا جاي من السفر، وحشاني الابتسامة ونسيت بعدين الباقي. زين أقول لك مشكور يا حمد على المخوة على الرحلة الطيبة، ومشكور خليفة بيض الله وجهكم. إن شاء الله السفرات القادمة معانا إن شاء الله. كل بدل ما يقول الحمد لله على السلامة يقول وين البنات وين البنات، استقنح البنات، صور البنات. البنات عندهم قدرين في السمحة إن شاء الله من يوصلون. طالكم طيب، بس على الأقل الحمد لله على السلامة، شيء كلام حلو. شكلهن البنات مستمتعات في الأجواء العائلية في السمحة وأجواء الشتاء وطقوس الشتاء، فبصير عندهن. بابا الحمد لله بالسلامة. الحمد لله على السلامة بابا. الحمد لله على السلامة بابا. أهلا، شو تسوون؟ نسوي بروجكت. صدق؟ ما شاء الله تدرسون، ما شاء الله أنت كتبتي كل هذا. أهلا يا حلوة، أهلا يا متوري. واو شو هالحلاقة الخطيرة، شو هالحلاقة الحلوة. إيش حالك؟ إيش حالك يا حلوة؟ ما شاء الله. عن شو البروجكت مالك؟ ما شاء الله. هاي تساعدك؟ أنت تساعدينها؟ يشتغلون على البروجكتات عندهم هني، شغالين على يكتبون عن أنس بن مالك، وشواخي شغالة على بروجكت عن الحاضر والماضي. يحافظ على جو الشتاء. مسوين مشاوي باربيكيو يعني. ايه مشاوي يعني باربيكيو صح. يا حبيبتي أنا سويت في الفويس نوت حقك شيء. شو سويتي؟ بس ستوب. شو قلتي لي في الفويس نوت؟ لا قولي. قولي لي. عندك اوكي قولي لي. شوفها في سناب بتشوفها. زي شو قلتي لي في الفويس نوت؟ بابا I miss you. صدق؟ بروحك قلتي ولا حد قال لي تقولي؟ روحي. ما شاء الله لاحظ انك وايد مستمتعة وانت تسوين هوم وورك. ليش؟ مستمتعة. ايه ليش؟ أمي. قال أمي. كنت بعيل بمدحك. أمي. طاعوا السنعة سوت لي كستنة، كفو عليك، شكرا. 2019, the New York Times published a report declaring Mohammed Bin Zayed as the most powerful political leader in the Arab world. He even ranks above the new de facto Saudi Arabian leader Mohammed bin Salman, of whom we've already spoken about here on Visual Politic. I'll have some links to those videos in the description. After that New York Times report was published, we asked ourselves a few questions. Who exactly is Mohammed bin Zayed? What are his keys to power? Is he really the most powerful Arabic political leader in the world? Well, listen up. Is the Crown Prince of Abu Dhabi, the richest and most powerful emirate of the United Arab Emirates. He is also the Deputy Supreme Commander of the Emirates Armed Forces and President of the Abu Dhabi Executive Council. That is, the President of the Abu Dhabi government. Quite a feat. 90% of all the Arab Emirates oil reserves. But for now, let's go back to Mohammed bin Zayed. Great honor to have Sheikh Mohammed with us today, a man that I've known, very special person, highly respected, and loves his country. I can tell you that, loves his country. This character was born in 1961 and was the third son of Sheikh, where he became an Air Force pilot. And the Armed Forces is where he also started his political career. In 1991, just after Saddam Hussein initiated Iraq's invasion of Kuwait, the then Emirati Air Forces commander landed in Washington with a mission to buy all possible military equipment. Hellfire missiles, Apache helicopters, F-16 planes. They wanted the full package. From that moment on, Mohammed bin Zayed became one of Washington's closest allies, not only within the Arab countries, but on the entire planet. Because we're talking about a political leader who over the years has become one of the icons of reform and openness in the Arab world.
Under his management, Abu Dhabi has taken pioneering steps both in Dubai's economic and civil matters, and on some issues, they went even further. Perhaps the best proof of this is the Pope's own visit to the Emirates, which we recently character fit in, and how much power does he really have? Well, let's examine the three main areas that form the foundation of his power. Of the portfolio. I don't think anyone will find it strange if I say that money has always been one of the most important elements in power. Well, if Arab countries have been famous for anything, it has been their conspicuous consumption. They are no strangers to spending indecent amounts of money on all kinds of things, whims, or projects that lead nowhere. Well, in this case, besides spending a lot of money on all kinds of public projects, what the Emirates have also done has been to save and invest a good part of their money all over the world. It's got to the point that today Mohammed Bin Zayed has one of the fullest portfolios we can imagine. But the question becomes, exactly how much money do the Emirates and Abu Dhabi have in their sovereign wealth fund? How much are we really talking about here? For those who don't know, a sovereign fund is an investment fund that a government creates to invest its savings in assets in order to generate profitability. Basically, more than $900 billion saved by the Emirate of Abu Dhabi and invested throughout the world in stocks, debt, buildings, highways, ports, airports, banks, hospitals, hotels, factories, mines, even ice cream parlors, in really everything. And that explains why you see news stories like these. Abu Dhabi pays Emirates $495 million for 20% of its Chilean subsidiary. Abu Dhabi Investment Authority to invest $50 billion into India, one of the largest sovereign funds in the world. The Abu Dhabi Investment Authority will pour $50 billion into India, especially into infrastructure. Has a population of 2.7 million people, out of which just over 500,000 have Emirati nationality. That is, the Emirate of Abu Dhabi's savings alone in its two main sovereign funds amounts to more than $340,000 per inhabitant and more than 1.6 million per citizen of Abu Dhabi with Emirati nationality. They've been saving since 1976, and even though they're sitting on such a large amount of money, they take the fact that the government doesn't have a public deficit very seriously. Abu Dhabi to see a budget surplus in 2019 thanks to public consolidation efforts. But that isn't the only key. It isn't the only key to Mohammed Bin Zayed's power. The power of force. This is perhaps the Emirates' least known aspect, but in recent years, this small country has earned itself the nickname Little Sparta. The United Arab Emirates Army is very small. It has just over 60,000 soldiers. But in the last 2 decades, under Mohammed Bin Zayed's command, along with a lot of experts, among whom is the former US Secretary of Defense, Jim Mattis, this army has been restructured around one simple idea: to be a small but very well-equipped, agile, and well-trained army. To achieve this, the Emirates' military budget exceeds $20 billion every year. This has allowed them to buy all kinds of foreign equipment. 70 F-16s updated with the latest technology ensure that the Emirati army is well trained. So how do you think they went about it? Deployed elite troops in Afghanistan, sent troops to Somalia to combat piracy, and after the United States, it is the country that has carried out the most air missions against the Islamic State, always hand in hand with the US. And not only that, they have also recently intervened. It's not only considered one of the best equipped armies, but also one of the best trained throughout the region. They're catching up with Israel, a country which they're currently buying technology from. And that's not all. In another move to gain autonomy, the Emirati authorities have reinstated the mandatory military service and have invested a lot of money to develop a full national weapons industry, a military industry all of its own. Of course, it's being done hand in hand with large multinationals and their technology. And the truth is that it's working. Almost 200 Emirati defense companies manufacturing all kinds of equipment, armored vehicles, guided missiles, drones, light airplanes, all manufactured in the Emirates. Now they are even trying to develop their own propeller bomber to operate at low altitude on counterinsurgency missions. Geostrategy in force. With proven reserves of more than 97 billion barrels, the Emirates has the 7th largest conventional oil reserve on the planet under its own subsoil.
They are currently producing about 3 million barrels per day and expect to. Mohammed Bin Zayed has launched a diplomatic career across the planet that has multiplied this small country's international influence in recent years. India, Indonesia, Ethiopia, and of course the United States. His relations with the Trump administration are formidable. The truth is that with such assets under their belts, no door remains closed. And if we add to all of this the fact that the Emirates has become an important financial, commercial, logistical, and even tourist center in the last 2 decades, and that this man, Mohammed Bin Zayed, is practically leading everything, it doesn't seem crazy to state that today he is the most powerful Arab political leader in the world.